نحن كتيبة عبد الله بن مسعود تابعة لهيئة حماية المدنيين نعلن عن أسر أحد مساعدين عصابات الأسد. عرف عن اسمك. اسمي المساعد أول رمضان بن الصافي ابن يوسف. رقم العسكري 0306 951. ليش عم توسع العالم مرة بالطرقات وتعتقلوها؟ أمرتنا العقيد دلال رئيس الشعبي. دلال شو؟ دلال شلهوب بذلك. عقيدة؟ نعم. وين عم تاخذوه؟ ما ناخذ الطائفة العلوية عن طريق الأمن للطائفة العلوية وما يعتقلوه. مين معهم الأمن؟ الأمن وجماعة من الإيرانيين. وين عم يروحوا فيه؟ ما ياخذوه إلا العلوية، منهم بيقتلوهم، منهم بيبدلوا عليهم وشكل. قمنا بتحرير حاجز حمام الباشا وألقينا القبض على أحد شبيحة النظام. اسمك؟ خليل رجب قار. شو اختصاصك؟ رامي الدقيق. ليش عم تقوس على المتظاهرين؟ أمر من ضابط، أمر من ضابط اسمه ملازم أول محمد أحمد جناية. ايوه. ليش قتلتوا العساكر الثلاثة وقت اللي هربوا؟ ما أنا عسكري مثل مثلهم، بس اللي قتلوا الأمن. قتلوا الأمن. أمن. مين كمان ملازم محمد؟ هذاك هرب. هرب كمان. هرب. نحن كتيبة عبد الله بن مسعود التابعة لهيئة حماية المدنيين نعلن عن أسر أحد رقباء عصابات الأسد. اسمك؟ رقيب المجند علي حسين حمادة. قرب هويتك. بتعتقلوا العالم ليش؟ بأمر من العميد بن فيصل. وين عم تحتجزوها؟ بالقبو. وين؟ في نادي الضباط. في نادي الضباط. يعرفوني ويسموني الأمن. ايوه. طيب مين عم يقوم بهاي الأمور كلياتها وعم يأمركم فيها؟ العميد فيصل. عميد فيصل شو؟ فيصل حسن. فيصل حسن. أسر رقيب من رقباء عصابات الأسر. اسمك ورقمك العسكري. رقيب المجند رضا أبو حامد. شو؟ رضا أبو حامد. 8 6 3 2 521. وين عم تاخذوا العالم تعتقلوها؟ نعتقلها في النادي. نادي الضباط؟ نادي الضباط. شو عم تساوي فيهم؟ بحس نعذبهم. ايوه غيرهم. بيجي الأمن بياخذهم بعدين. أمن الشبيحة. مين عم يأمركم بها؟ مدير النادي. شو اسمه المدير؟ اسمه عميد فيصل حسن. فيصل حسن. حسبي الله ونعم الوكيل.